السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لابارتي هادي ان شاء الله غادي نكملو لا ميثود ديال لا جوردانيزاسيون لا ميثود يعني الكالكول اللي كيتعاود بزاف. l'étape qui se répète toujours est le passage de كير de t de p moins 1 à كير de t de p moins 2. هذه هي اللي كتعاود بزاف، هي اللي شفت الكالكول باش ندوز من هنا لهنا هو نفسه باش ندوز من كير de t de p moins 2 لكير de t de p moins 3 حتى توصل كير de t de p de 0. Quart de t de 0. Alors, la question qui se pose, comment écrire quart de t de p moins 1 en fonction de quart de t de p moins 2. كيفاش دير نكتبها؟ غادي نحطوا لا فورمول ومن بعد غادي عندي ان بود بابي وغادي نفهموا به بالضبط كيفاش حطيت انا حطيت هاد لا فورمول. بون لا فورمول كي كتحط كنجي كندير مثلا انا باغي نكتب كير دو تي دو بي موان 1 بدلالات كير دو تي دو بي موان 2. كنجي كنكتب كير دو تي دو بي موان 1 ايت ايكال ياك كير دو تي دو بي موان 2. الوغ هاد لا سوم اللي بقات كيفاش كنجي نديرها؟ اش كندير؟ كنمشي كنشوف الاخر نشوف داك الفاكت ديالي الاول اللي حطيته. مثلا كنجيبو كما شفنا في الفيديو الاول ان شنو حطينا كير دو تي دو بي موان 1 اون سوم ديريكت افيك فاك نتاع بي دو بي. كنشد هاد الفاكت هذا وندخل عليه لوندومورفيزم تي وكنديرو اون سوم ديريكت ياك كنديرو اون سوم ديريكت مع من مع كير دو تي دو بي موان 2. ها هو هذا فاك دو تي دو بي ياك كندخل عليه لوندومورفيزم تي. وشنو كنزيد واحد بيتيت فامي ليبر اللي كتعمر داك البلاصه اللي بقات خاويه. من بعد غادي نفهموها بالضبط. كندير فاك دو بي موان زا على اسم لان كتكون هاد لا فامي دو فيكتور كتنتمي سميتو الكار تاع تي دو بي موان زا. الوغ كنسميوها بي موان زا على لا بويسونس نتاع بالضبط نتاع داك ليسباس فيكتوريال دو سي اسباس فيكتوريال. بون دابا غادي نمشيو نفهمو بالضبط هاد لا فورمول كيفاش دات تحطت. نجيبو هاد الورقه هادي كيفاش هاد لا فورمول تحطت. الوغ هاد لا فورمول تحطت دابري 3 بروبوزيسيون. كاينين اللي راني بحال مثلا كاين اللي راني داير ديمونستراسيون ديالها وكاين اللي نديرو ديمونستراسيون ديالها من بعد. الديمونستراسيون سون يعني تيوريك بزاف ماشي تيوريك بزاف ديمونطراو ساهلين. الوغ لا بروميير بروبوزيسيون انه كير دو تي دو بي موان 2 ستريكتومون انكلي دون كير دو تي دو بي موان 1 وهادي كديمونطرا كيما ديمونطريت كير دو تي دو بي موان 1 ستريكتومون انكلي دون كير دو تي دو بي باغ ابسورد صافي. هادي حنا ديجا ديمونطرينا وحده بحالها قبل في الفيديو الاول. بون لا دوزيام بروبوزيسيون اللي خصنا نعرفوه هو انه ملي كتشد كدير فيك نتاع تي دو بي دو بي ستريكتومون انكلو دون كير دو تي دو بي موان 1. داك الفاكت اللي حطينا حنايا هنايا مثلا الفاكت هذا الا دخلتي عليه لوندومورفيزم تي كيولي ستريكتومون انكلو في هادي. هاد الفاكت هذا دخلتي عليه لوندومورفيزم تي كيولي ستريكتومون انكلو في هادي حتى هي عندها اون بيتيت ديمونستراسيون اللي هي فاسيل. من بعد لا بغيتو ديمونطريوها ماشي مشكل. الوغ لا تروازيام بروبوزيسيون شنو هو انه هادي مع هاد لي دو سوز اسباس بروبر لي دو سوز اسباس فيكتوريال l'intersection ديالهم سي لو سانغلوتون زيرو. ça veut dire les deux sont ensemble direct. يعني غادي ندير وحده زائد وحده ماشي ندير داك زائد عادي غادي ندير لا سوم ديريكت لان الانترسيكسيون ديالهم سي لو فيكتور زيرو. بون كير دو هادي الا زدناها على هادي شنو تعطينا لا سوم ديريكت الي انكلو. هاد لانكلوزيون اي لارج ما عارفيناش واش ستريكت ولا لارج. دونك كير دو تي دو بي موان 1. الوغ هنا هاد لانكلوزيون لارج هادي انا خصني نردها ايغال. كيفاش نردها ايغال؟ شنو غادي ندير؟ غادي نسيبوزي ربما نقولوا ربما تبقى لنا هاد لي دو هادو ما كيعمروناش هادي كلها. شنو غادي ندير؟ غادي نزيد اون بيتيت باز ياك فيك نتاع بي دو غادي نسميوها على سميت بي موان 1 بي دو بي موان 1 فيك دو بي موان 1 وغادي تعطينا ليغاليتي. ها هي لا فورمول اللي كنت بريتها لكم قبيلات هادي بالضبط. ها علاش ايغاليتي. بون غادي نجي عاوتاني غادي نكتبوها مزيان. غادي نديرو كير دو تي دو بي موان 1 ايت ايغال كير دو تي دو بي موان 2 لا سوم ديريكت افيك مع من لا فيكت نتاع هادي وهادي فيكت نتاع هادي ياك وهادي هما اللي ريغروبيناهم هنا غير اكريتور بدلناها وصافي. بون دابا شنو غادي نلاحظوا؟
غادي نلاحظوا في الكالكول ديال جوردون شنو كنديروا باش نكالكوليو. شنو كنديروا باش نكالكوليو؟ هو انه كنمشي كنشوف مثلا بحال دابا مني دزت انايا هنا كنحطو في الورقه، كان عندي كير دو تي دو بي موان زان لا سوم ديريكت افيك فيك تاع بي دو بي. شنو درت لها؟ شديت هنايا كير دو تي دو بي موان زان ياك، ها هي هادي هنايا، وبغيت نكتبو بدالة كير دو تي دو بي موان دو، درتلو لا سوم ديريكت مع من دخلت تي على هادي، دخلت تي على هادي تي دو بي وزدتلو اون فامي ليبر ياك، باش تملئ لي داك الفراغ في حالات كان في حالة ان داك الفراغ ما كانش كنعتبروه لو فيكتور نول ياك، وفيك نتاع زيرو سي زيرو، لا سوم تاع فيك زيرو سي بحال درنا ان اسباس بلوس زيرو يبقى داك ليسباس، لحقاش لي زيسباس فيكتوريال كونتيان زيرو. بون دابا عاوتاني نفس الطريقه دي نطبقوها على كير دو تي دو بي موان دو، خصنا نكتبو بدلالات كير دو تي دو بي موان 3. الوغ كنجي كندير كير دو تي دو بي موان 2 اتيكال كير دو بي موان 3، كنشد هاد الفيكت هذا وندخل عليه عاوتاني تي. شنو كتعطينا تي كاري دو بي عاوتاني ندخل تي على هادي، شنو كتعطيك تي دو بي موان زان، وكنزيد واحد اون بيتيت باس بي دو بي موان 2 وكنسميها على هادي، كنسميها على ليسباس اللي خدام فيه، كنسميها بي موان دو. فهمت؟ باش في حالة انه داك هاد لي دو هادي وهاد لو فيكت تاع هاد لي فامي من هنايا حتى لهنايا ما ملؤوليش كير دو تي دو بي موان دو، ممكن نجي انا نكملها بهاد لا باز هادي اي انسي دو سويت حتى نوصل لكير دو تي دو زيرو. كير دو تي دو زيرو سي لو سانغلوتون زيرو. الوغ من هادي نوصل لهاد ليطاب هادي لقينا عندي غير الفيكت نتاع واحد لا فامي ليبر، وديك لا فامي ليبر هي باش هي ديك لا فامي ليبر هي لا باز دو او، تلقى الديمونسيون ديالها كتساوي الديمونسيون ديال او، وهذيك هي لا باز اللي بغينا حنايا. يعني كن هنا راني موضح اكثر. الوغ وي هاهي الوغ او est égal كير دو تي دو بي. هنايا غادي يبقى غادي بي كنجوردانيزي بلي ميثود، بحال مثلا هادي تكتب بالكير دو تي دو بي موان زان بلوس فيكت بي دو بي، عاوتاني هادي غتمشي نكتبو عاوتاني بالكير نتاع تي دو بي موان دو، عاوتاني نبقى غادي تنوصلو لمن نوصلو لكير دو تي دو زيرو هي لو سينغلوتون زيرو، وتعطينا بلوس فيكت نتاع من نتاع واحد لا فامي ليبر، puisque dimension ديالها est égale dimension de E غادي تكون c'est une base de E، وهذيك لا باز هي la base dans laquelle c'est la base dans laquelle l'endomorphicité est la réduite de Jordan. C'est bon. هذه هي la jourdamisation يعني بلا ميثود تيوريك ديالها والسلام. بالنسبه لك شي بروبوزيسيون من داك لي 3 اللي حطيت كانت تحتاج ديمونستراسيون، نحطوها في كومونتير ونبدا بينا نديرو لها ديمونستراسيون ان شاء الله. شكرا، يلا تبارك الله عليكم.